وهلا رح نحشيهم قدامكم. بتساوي لاولادك نقانق، حابب تطعميهم لقمة طيبة على ايدك، تعال عندي لفرجيك شلون تسوي لهم اطيب نقانق. تعال عندي حبيبي لحتى اعلمك شلون تشتري الطاقة من الملحمة او من المتجر وتفكها وتساويها اطيب نقانق. حبايب شايفين حبايب قلبي، وهلا بنفكها مثل ما نكون شايفين. بعد ما نفكها بنخلصها من بعضها، شايفين، وبنحط الكمية اللي بدنا اياها. انا راح احط نص الكمية، بنحطها بالمي، بننقعها 5 6 دقايق 7 دقايق، بتحل لحالها وبتفك. وهلا بنفرجيكم احنا عم نحشي فيها. حبايب قلبي، كيلو لحمة مسوفة يفضل تكون فيها دهن، معلقة بهارات مشكلة 7 بهارات، ومعلقة فلفل أسود، ومعلقة شطة حمرا صغيرة، ومعلقة بابريكا، وشوية جوزة الطيب، ومعلقة ملح، معلقة ملح، وصحة وهنا. حبايب قلبي، وبعد ما خلطناهم بالبهارات بنفس التربيعة بنفرمهم. في ناس بتفرمهم وجهين، بس وجه أحسن، يعني بتم إذا اللحمة ظريفة، أما إذا فيها عروق بنفرمها وجهين. صحة وهنا يا عمري. وهلا بالعلبة لحتى نحشي النقانقات مثل ما نكون شايفين. حبايب قلبي، شايفين راح نفرجيكم شلون بنحشي. بنحط راس المصران ومنبل مي، وبنطالع شوية لحمة، شوية لحمة وهون شوية صغيرة، يعني شغلة بس بكفي، شايفين، ومي، وبنسحب المصران لجوا، شايفين. هلا بنسحب المصران لجوا، شغلة سهلة. هلا لساته ما انتقع، هلا المصران الجاي دغري بيعبي معنا، ليش؟ بكون انتقع. شايفين حبايب قلبي؟ هلا بنسحب المصران كله، شايفين حبايب قلبي؟ عم نسحب المصران، نسحب المصران. وهلا بنفرجيكم الطريقة السليمة شلون بدنا نحشيه وشلون نربطه. إن شاء الله مليون هنا على قلب بياكل، يطعم الجميع يا رب، يطعم الجميع يا الله. بعد ما حشيناه وصلناه للمرحلة هاي، ربطناه من هون، شايفين ربطناه بعقدة. وهلا شوي شوي مثل ما نكون شايفين، شايفين النقانق على أصولها، هاي هي النقانق. شوي شوي، كبسة كبسة، ما في شي صعب. تاكل نقانق ببيتك بتدعي للشيف ماجد عليها، وصحة وهنا يا رب. وبعد ما حشيناه حبايب قلبي مثل ما نكون شايفين، بنلف من هون، بنطالع الجهة هاي، بنلف من هون، بنطالعه للجهة الثانية بكل سهولة. هاي هي النقانق، تاكلوها بالبيت مع أولادكم، تدعونا عليها بهالتتبيلة اللي سوينا لكم إياها، شغلة 7 نجوم. وإن شاء الله إن شاء الله الله بيطعم الجميع. وهلا راح نفرجيكم إياهم. شايفين طريقة سريعة جدا بدون، شايفين حبايب قلبي؟ ها يعني حبايب قلبي، وهلا راح نقلي لكم اياهم بعد ما حشيناهم وندوقكم اياهم. صحة وهنا.